السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الدرس ديال لي فونكسيون ا بليزيور فاريابل. هاد الدرس هذا غادي نتخصصو فيه في لي ليميت ان شاء الله. غادي في هاد الفيديو ان شاء الله نحاولوا نعرفوا كيفاش نحسبوا لي ليميت ديال دي فونكسيون ا بليزيور فاريابل اترافير 3 ديال لي زيكزامبل. وغادي نديرو هنا واحد لو شيما اللي غادي ريزومي لينا الخدمه. المهم بالنسبه لي ليميت في لي فونكسيون ا بليزيور فاريابل كاينين دو ميثود باش نحسبوا اون ليميت، يا نمشيو بلي ديريكسيون يا نمشيو بلا ماجوراسيون. لي ديريكسيون امتى كنستخدموهم؟ لي ديريكسيون كنستخدموهم باغ اكزومبل جينيرالمون باش نبينو بلي باغ اكزومبل ديك لا فونكسيون اف نادمي با د ليميت. غنشرحو ان شاء الله هادشي مزيان. نادمي با دو ليميت لي ديريكسيون كنخدموهم غير باش نبينو بلي لا فونكسيون ادمي با د ليميت، لحقاش الا جينا نبينو اون فونكسيون ادمي اون ليميت باغ اون يوتيليزون هاد البرانسيپ ديال لي ديريكسيون، خاصنا ندوزو بكاع لي ديريكسيون ساشون كو لو نومبر دي ديريكسيون اي انفيني. دونك هاديك هاد لا ديريكسيون هاد لا ميثود هادي غير باش نبينو بها كو لا فونكسيون نادمي با دو ليميت. هادي من جهه نديرو مقارنه. لا ماجوراسيون كنخدمو بها باش نبينو بلي اف ادمي اون ليميت، يعني كنلقاوها في الاخر جينيرالمون كتساوي زيرو. غنديرو دي زيكزامبل ان شاء الله. ادمي اف ادمي اون ليميت امتى كنخدمو بلي ديريكسيون؟ هذا هو السؤال. وامتى كنخدمو بلا ماجوراسيون؟ كنخدمو بلا ديريكسيون ملي كيكون جينيرالمون كتكون عندنا لا فونكسيون اف كتكتب سوا لا فورم بي un polynôme على un autre polynôme une fraction rationnelle. يكون عندنا un polynôme p على un polynôme q. امتى كنخدمو بلي ديريكسيون؟ المهم هادي غير كوم un petit astuce. ملي كيكون degré ديال p est inférieur à degré de q. une fois يكون عندك degré de p inférieur strict inférieur ou égal à لو دوغري دو كي خاصنا نحاولوا نفكروا بلي ديريكسيون. يعني هادو غير دي زاسوس ماشي بالضروره مي غالبا بحال ما باش كنخرجوهم. سينو راه كيكونوا دي فونكسيون اللي كيبان لك نيشان واش ادمي اون ليميت ولا لا. وبالنسبه لا ماجوراسيون امتى كنخدموا بها ملي كيكون عندنا لو دوغري دو بي اكبر قطعا supérieur strictement au degré de q. ويمكن لينا بعض المرات كنلقاو دي فونكسيون اللي كنلقاو فيهم حتى السينوس. باغ اكزومبل كنلقى بي سور كيو مضروبه في سينوس سي مضروبه في سينوس اكس ايغريك او لا كوسينوس او لا طونجون. المهم سلا ميم شوز. جينيرالمون ملي كنلقاو شي حاجه مضروبه في السينوس ولا في الكوسينوس ولا في الطونجون لي فونكسيون تريغونوميتريك il faut directement penser au majoration. كنخدمو بلي ماجوراسيون لحقاش كنماجوريو هذا ب 1 وكنخدمو غير على هذا. فوالا كان هادي قلنا كنديرو لا ديريكسيون ملي كيكون دوغري دو بي انفيريور او ايغال دوغري دو كي. اش كنديرو دابا لا ميثود كيفاش كنخدمو بهاد لي ديريكسيون؟ اش كنديرو مثلا كيعطيونا الليميت باغ اكزومبل ليميت ديال اكس ايغريك طون فير 0 هيا طون فير 0 باغ اكزومبل دو اف دو اكس ايغريك. اش كنديرو؟ كنحاولوا كنديرو باغ اكزومبل اكس ايغال ا 2 ايغريك. هادي اون ديريكسيون. او لا عاوتاني اون اوتر ديريكسيون باغ اكزومبل اكس ايغال ا موان ايغريك. هادي اون اوتر ديريكسيون. وهي غادا بحال ما كنحاولوا نلعبوا غير بهادشي. جينيرالمون باش نبينوا بلي اف نادمي با د ليميت اشنو خصنا نديرو؟ نادمي با دو ليميت. اش كنديرو؟ كنخدموا بجوج ديال الحوايج. حاجه يعني كان عندنا دو ميثود نختاروا فيها اللي بغينا. يا كنلقاو يا كنخدموا بين سول ديريكسيون واشنو كنلقاو في الاخر لانفيني، لحقاش لا فونكسيون ادمي اون ليميت لوrsque sa limite existe et fini. ولكن الا لقينا لانفيني دونك راه لا فونكسيون ادمي با د ليميت. هادي كنخدمو بين سول ديريكسيون او لا كنلقاو على الاقل او موان دو ديريكسيون
qui donne deux limites différentes. كنديرو la direction الأولى par exemple limite lorsque x y tend vers 0 0 هنايا x égale y تاع هذه ديال f de x y كنلقاوها كتساوي لينا a. من بعد كنديرو la même limite lorsque x égale à 2y ديال f de x y. المهم نديرو هنا x y tend vers 0 اش كنلقاوها كتساوي b sachant que a différent de b. الا لقينا هادي كنقولوا ديريكتومون بلي لا فونكسيون هيا سمحوا لي ها هي ما فوالا كنخدموا او موان بدو ديريكسيون على الاقل لقاو دو ديريكسيون اللي كيعطيونا دو ليميت ديفيرونت. كندير باغ اكزومبل هنايا x égale y كنلقاها كتساوي a وهنايا كنجي كندير x égale باغ اكزومبل 2y كنلقاها كتساوي b sachant que a et b sont différents. الا لقيت دو ليميت ديفيرونت يعني دو ديريكسيون ديفيرونت كيعطيونا دو ليميت ديفيرونت دونك لا فونكسيون f n'admet pas de limite. المهم هذا هو البرانسيب ديال لي ديريكسيون دي فاسون جينيرال هادشي اللي فيه. نتلاحو دابا هاد لا ميثود ديال لا ماجوراسيون. المهم بالنسبه لهاد لا ماجوراسيون خصنا نعرفوا واحد جوج ديال لي زونكادرومون مهمين بزاف. هو انه x est inférieur ou égal à x carré plus y au carré ou oui x carré هذه x au carré est inférieur à x carré plus y carré ou y carré حتى هي est inférieur à x carré plus y au carré, ce qui implique que la valeur absolue de x est inférieure à racine de x plus y. De même pour y est inférieur à la racine de x carré plus y carré. deux limites quatre encadrements en fait. المهم هذا راه جاي من هادو 4 encadrements اللي خصنا نكونوا عارفينهم مزيان وتاقنينهم. دونك فوالا هذا هو البرانسيپ ديال لي ديريكسيون او لي ماجوراسيون هو هذا. المهم اللي بغى ينقلو يدير بوز وينقل. المهم دابا ان شاء الله غادي نديرو دي زيكزامبل باش توضح الفكره مزيان ان شاء الله. Le premier exemple est f de x y est égal à x plus y, la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y sur x carré plus y carré. دابا غادي نجيو وغادي نطبقوا عليه داكشي اللي درنا بالحرف يعني في هادشي. غنكتبوه هنايا باش تبان مزيان ونخدموا على خاطرنا. دونك احسن